كيل طفح من فجرك يا شمس يا جمال. زار ربنا بيحبك يا سليمان، انت ولدك عيسى. حديتك معايا انا، خلي رجالتك تسيب ابوي واخوي. حديت ايه يا متر؟ واحنا لسه هنتحدى تو؟ سيب ابوي واخوي وحاسبني انا. بيقولوا شمس الجمال جدع، وعشانك ده هكون ارحم عليهم منك يا ماهر. سيبوهم. بكفاياك نعيك، عاوز ايه تاني من ولدي؟ عملت فيه كتير وما شبعانش، فرقت بينه وبين مرته ومنعت ولده عنه وقلبت حياته جحيم. كن واتق الله وخلي الشر يزول من يمتك. شر؟ انتوا لسه شفتوا شر؟ انا ما عملتش حاجه تستاهل منك كل ده. كل ذنب انا عايز ولدي يكون معاي. خلي بالك يا شمس بيه، انا ممكن اخليك تلف حوالين نفسك زي الساقيه وبالقانون. الظاهر انك قصرت في تربيه ولدك يا سليمان. يا جعفري بعدهم خدوه.